Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes apprentissages de français de la cinquième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons la deuxième leçon, la deuxième page dans l'évaluation diagnostique, dans la page 7. Donc on passe à la page 7. Donc on va continuer la grammaire et on va commencer l'évaluation de la conjugaison dans la page numéro 7. Donc on va commencer par la première question. Indique s'il s'agit d'une phrase déclarative, d'une phrase interrogative, d'une phrase exclamative, d'une phrase impérative. دونك هنايا خصنا نحددوا واش لا فراز ديكلاراتيف واش هي جمله تصريحيه باش كنميزوها بماجيسكول و ان بوين في الاخير وما فيهاش البدايه بان فيرب امبيراتيف ايتترا. دونك لا فراز انتروغاتيف بوين دانتروغاسيون انفيرسيون دو سوجي اسكو ou les méthodes ديال لا كيسيون سي اون كيسيون. لا فراز اكسكلاماتيف كتبدا بكال ou bien comme وكتسالى بوين ديكسكلاماسيون. ou la phrase impérative كتبدا بان فيرب à l'impératif وكتسالى اما بوين d'exclamation ولا ان بوين. دونك غادي نشوفوا لا بروميير فراز à l'avenir sois plus poli. دابا هنايا كاين دابا اللي ما غاديش يعتقد بانها كيقول بان لا فراز امبيراتيف خص يبدا الفيرب، ولكن هنا بدينا بهذا لو جروب دو مو. هنا لو فيرب كي est à l'impératif هو هذا مصرف لامبيراتيف. دونك هنايا اذا لا فراز سي اون فراز امبيراتيف. دونك سي اون فراز امبيراتيف. دونك فوالا بالنسبه لا بروميير فراز. لا دوزيام فراز بونسيفو nous accompagner. اذا كاين عندنا لي زانديكاسيون شنو هما؟ كاين عندنا بوين دانتيروغاسيون وكاين انفيرسيون دو سوجي. هذا كيدل على هاد لا فراز على انها سي اون فراز انتيروغاتيف، سي اون كيسيون. فراز انتيروغاتيف. La phrase suivante, il ramasse les déchets jetés dans la nature. لاحظوا هنا كاين عندنا ماجيسكول، كاين عندنا ان بوين وعندنا السوجي كتبدا غالبا البدايه بالسوجي. دونك هنا فاش كيكون عندنا البدايه بالسوجي عندنا ان بوين، عندنا ان ماجيسكول، ما كاينش عندنا ان كيسيون، ما كاينش عندنا ان اكسكلاماسيون، ما كاينش عندنا ان فيرب امبيراتيف. اذا في هذه الحاله سي اون فراز ديكلاراتيف. جمله تصريحيه. كوم هنا كاين تعجب. كوم جو سوي هوروز دو تاكومبانيي. كم انا فرحه باش غادي تمشي معايا. دونك كوم، هاد كوم الا لقينا كوم لقينا دونك لانديكاسيون هنايا شنو هي؟ هذه هي اللي كتعطينا واحد لانديكاسيون بان لا فراز سي اون فراز اكسكلاماتيف وعندنا علامه التعجب، وهادو بجوج تتلاقاو جوج ديال الحوايج كيأكدوا بان سي اون فراز exclamative. Donc on passe à la question suivante. Complète chaque nom par un déterminant. شنو هما les déterminants? Les déterminants كاين عندنا مثلا le, la, les, des, un, une, cette, ce. Donc كاين عندنا بزاف ديال les déterminants. Donc هنايا غادي نحطو دي ديتيرمينون. دونك جاردينيي من عندها غنقولو دي جاردينيي، مثلا دي جاردينيي. اربغ نقدروا نقولو ان اربغ، مثلا اون ميزون. دو ليرب هنا مفروض علينا اننا نحطو ال ابوستروف. دو ليرب. سونتيي. سونتيي شنو هو السونتيي؟ هادو كلهم باينين. هادي لا ميزون الدار، لاربر. لي جاردينيي هما الناس اللي كيديروا الجارديناج. ليغب هو الربيع. السونتيي هو داك لو شومان، داك الطريق اللي كيتمشاو فقط فيه لي بييتون، ما كيتمشوش فيه السيارات. هذاك هو لو سونتيي. دونك
غادي نقولوا لو سونتي. لا غوندوني هي رحلة طويلة. إذا هادي خصنا نديرو لا غوندوني ولا نديرو اون غوندوني. إذا لا غوندوني. La question 5 souligne le complément d'objet direct et indirect pour chaque phrase. إذا هنا غادي نسطرو على le complément d'objet direct. Donc le complément d'objet هنايا la forêt. إذا هو هذا. C'est un complément d'objet direct. علاش؟ Les jeunes respectent quoi? Ils respectent la forêt. Tu prends soin de ton arbre. Tu prends soin de quoi? إذن هذا c'est un complément d'objet indirect. Donc هذا COI وهذا COD. On passe à la conjugaison. Indique si la phrase au passé ou bien au présent ou bien au futur. إلا كانت passé نكتبو قدامها PA. إلا كانت futur F. وإلا كانت présent PR. Donc il y a des années. هنا لاحظوا لو فيرب. هنايا كاين عندنا لو فيرب بريزون. فهنا كاين اللي غادي يشوف هنا البريزون غادي يقول هذا سي اون فراز يعني كونجوغي يعني سي اون فراز او بريزون. ولكن لا خصنا نكملو. il y a des années les forêts étaient. دونك هنايا لانديكاسيون هنايا هي étaient. هاد étaient يعني ان لو فيرب لي طالون بارفي وبالتالي هاد لا فراز étaient. إذن في الباسي هاد إليا دي زاني حتى هي راه كتعني الباسي ولكن ما نشوفوش غير الفيرب خصنا نفهمو المعنى. إليغا دونك هنايا عندنا لو فيرب مصرف في الفيتور سي لو فيرب ألي. إليغا أون بروموناد ديمونش بروشان دونك هذا سي لو فيتور مستقبل. هادي أون سو مومون هادي لانديكاسيون عاوتاني كتقول أون سو مومون يعني دابا في هاد اللحظة. Le lever du soleil est splendide dans la forêt. Donc, هنايا le verbe عندنا l'auxiliaire être qui est conjugué au présent كيزيد يأكد هاد الشيء هذا وبالتالي هذا c'est le présent. La deuxième question désigne pour chaque verbe son groupe. إذا هنا غادي نحددو الجروب ديال كل verbe. شنو هما لي زانديكاسيون؟ هنا عندي RE. هنا عندي RE ولا DRE. هنايا عندي ER. هنا ER وهنا ER. هادو هما باش انا كنعرف لي فيرب باش كنعرف نصنف لي فيرب ونجروبيهم نديرهم دي جروب من خلال هاد لي تيرمينيزون هنا. فهاد لا تيرمينيزون هادو سون دي تيرمينيزون ديال التروازيام جروب. لأن لي فيرب برومي جروب دوزيام جروب فيهم غير إي آر و أو آر. دونك غير تلقى شي حاجة مختلفة على إي آر و أو آر بدون تردد تروازيام جروب. هذا تروازيام جروب. بالنسبة لهادو نشوفو هذا فيرب برومي جروب ما يكونش غير آلي فقط آلي اللي عنده أو آر وهو برومي جروب و تروازيام جروب. أما الباقي كلهم سو سون دي فيرب دو برومي جروب. علاش آلي؟ لأن آلي فاش كيتصرف كيوقع فيه الراديكال ديالو كيتبدل ما كيحافظش على الراديكال. لهذا صنفوه الناس ديال لا ليتيراتور صرفوه في التروازيام جروب. هنا سيزيغ عندي دابا كاين دابا هادو كيتسالاو بإي آر. واش مباشرة غنقولو دوزيام جروب؟ لا، لأن كاين عندنا دي فيرب كي ابارتيان او دوزيام جروب وكاين تروازيام جروب كيتسالاو بإي آر. إذا شنو الحل هنا؟ خصني نصرف هذا نصرفو افيك نو. شنو كنقولو افيك نو؟ كنقولو نو سيزيسون. وبما اننا كنقولو سيزيسون اذا هذا سي ان فيرب دي دوزيام جروب. فينيغ عاوتاني كنقولو نو فينيسون اذا هذا دوزيام جروب. لو انه ما كانش داك لو سون ايسون اذا في ديك الحاله غنقولو تروازيام جروب. La troisième question complète avec être ou avoir au présent de l'indicatif. Donc هنا التصريف نتاع être ou avoir. إذا عندنا nous. إذا qu'est-ce qu'on dit? Nous avons. سليمة إسارة. هنايا سليمة إسارة نقدر نرومبلاسيوهم ب elle avec es. شنو غادي نقولو؟ sont. Elles sont. La ville
لا فيل نقدروا رومبلاسيوها افيك ال سونز اس. اذا هي الي proche de la forme. La quatrième question conjugue au présent de l'indicatif. Donc on a le verbe marcher. إذا marcher غادي نصرفوه، إذا كنكتبو الراديكال وكنزيدو لا تيرمينيزون اللي هي او زد. علاش او زد؟ لأن أنا عندي هنا فو، هنا كنشوف. إذا جوج حوايج اللي كيخليوني نصرف الفيرب، كنشوف البرونون بيرسونيل ديالو، كنشوف لا تيرمينيزون باش كنعرف الجروب. مني كنعرف الجروب كنعرف شنو ندير ليه في لا تيرمينيزون، وكذلك خصني نشوف البرونون بيرسونيل شنو ندير ليه في لا تيرمينيزون. دونك هادو هما جوج حوايج اللي كيخليوني نعرف نصرف لو فيرب. نشوفوا الحاله الثانيه، عندنا بريباري. اذا خصني نشوف لو فيرب ها هو باين بروميي جروب. مني كنعرف انا لو فيرب بروميي جروب كنحضر جميع لي تيرمينيزون اللي هما او اس او ان اس او زد او ان تي، يعني وحده من هادو. انا غنكتب الراديكال بريبار، ولكن باش نحط لا تيرمينيزون خصني نعرف لو فيرب لا تيرمينيزون تاعو في الانفينيتيف، باش كنعرف شكون هما لي تيرمينيزون بوسيبل. وباش نحدد شكون من هادو كنشوف كنرجع للور وكنشوف شنو عندي قبل من لو فيرب كوم سوجي. اذا لاحظتوا كيفاش كيكون لا كونجوغيزون. اذا غادي ناخذ او ان اس، يعني وحده من هادو، ولكن اللي ناخذ هي هادي. علاش؟ لان عندي لو فيرب خصني نصرفو على دوزيام على بروميير بيرسون دو بلوريال، و سي ان فيرب دي بروميي جروب. لا ميم شوز. اذا هنا عندي لو فيرب كيتسالى ب ار. اذا هادو هما لي تيرمينيزون، وحده من هادو. ولكن شكون اللي يخليني نختار وحده من هادو؟ غادي نشوف هنا، هذا هو لو سوجي، سي ان برونون بيرسونيل لا تروازيام بيرسون دو بلوريال، سيتادير هذه هي لا تيرمينيزون. اذا غنكتب كيتي وغادي نزيد ليها او ان تي، وهكذا جو كونجوغ. La cinquième question conjugue les verbes entre parenthèses au présent de l'impératif. إذا هنا عندنا l'impératif، ماشي لا بريزون. خصنا نفرقوا بين l'impératif و l'indicatif. كاين عندنا البريزون د l'indicatif و البريزون د l'impératif. هنا بحال اللي غادي نكتبوا des phrases impératives. Donc هنايا هذا c'est un verbe du deuxième groupe obéir. إذا شنو غادي نقولوا؟ obéir. إذا هنا شنو خصني نعرف بعدا؟ نعرف واش أنا بالنسبة للامبيراتيف عندنا اس اي 2 اس او ان اس اي 2 اس او زد. هذا بالنسبة للدوزيام جروب. بالنسبة للبروميي جروب، لي فيرب بروميي جروب عندنا او ان اس او زد. اذا دابا نحددو لو فيرب دوزيام جروب. بقى ليا واش ندير هادي ولا هادي ولا هادي. هادي مع دوزيام بيرسون، هادي بروميير بيرسون بلوريال، هادي دوزيام بيرسون بلوريال. اذا غادي نكتب دابا لو اوبيي وغادي نجي نكمل اتون. ها لانديكاسيون اللي كتبين ليا بان انا كنهضر مع واحد، ما كنهضرش مع بزاف. اذا هذه هي لانديكاسيون، الاشاره اللي كتبين لي بان هنا خصني نحط اس باش نصرفو انا هنا مع تو. هذه هي تو، يعني كنهضر مع واحد. هنا مع نو وهنا مع فو. اذا دابا انا صرفت، شكون اللي عطاني لانديكاسيون؟ هي هاد الطون. لو كان كنت كنهضر مع بزاف ما غاديش نقول طون، غادي نقول فوغيد مثلا. ندوزو لبوتي بي. شنو هو لو فيرب؟ عندي فيرب بروميي جروب. اذا غنطبق هاد لي تيرمينيزون هادو ديال لامبيراتيف باش نعرف انا واش كنهضر مع واحد ولا كنهضر مع بزاف بينا ولا بزاف بيهم. هادي انا بوحدي كنهضر، هنا كنهضر مع واحد كنخاطبو، هنا كنخاطبو راسنا، هنا كنخاطبو واحد. اذا غادي نكمل الجمله. لا بورت ديغيير فو. شنو هي لانديكاسيون؟ ديغيير فو كتهضر مع بزاف. اذا شنو غادي تاخذ؟ او زد. دونك غادي تكتب الراديكال وغادي تزيد ليه او زد. علاش؟ لانك تتحدث مع بزاف ديال الناس. وهنايا طبقنا
اذا زد حيت حنايا كنخدموا مع برومي جروب. هنايا سي ان فيرب برومي جروب. هاد الدليل عندي او ار، اذا غادي نكتب الراديكال غيسي. بقات ليا لا تيرمينيزون اللي غادي ناخذ، واش هادي ولا هادي ولا هادي. غادي نقرا موا لا بويزي. اذا كنهضر مع واحد كنقول له عرض عليا، عرض عليا. كانت غادي نهضروا مع بزاف غنقولوا غيسيتي نو، ولا كنا كنهضروا مع بزاف غنقولوا غيسيتي فو. دابا غيسيت موا. دونك هنا شنو غادي ندير؟ غيسيت غناخذو غي او هادي حيت كنهضروا مع واحد. هنا خصك تفهم لا فراس. دونك فوالا بالنسبه لهاد لا سايونس كونسيرنون ليفالياسيون ديagnostic mes apprentissages de français de la 5e année d'enseignement primaire.